السلام عليكم. جاني واحد السؤال ديال واحد كيشتكي من نزلة بردية وسعال شديد، ولكن ما بغيش يفطر رمضان، وتيسولني شنو واش كاين شي طرق انه يقدر يديرها باش انه يتعالج في النهار وما يفطرش رمضان. كاينه طريقة وطريقة فعالة جدا، وهي طريقة الزنجبيل. الزنجبيل يكون عندنا طري، كتاخذ واحد القطعة ديال الزنجبيل، كتشدها كتحرقها شويه على العافيه، شويه تحطها شويه على النار هكا تشعل البوطه، وتحرقها شويه من الجناب، تحرقها هنايا من هنايا. وشنو كدير عليها؟ كتشد شويه الفازلين، وكدهنها، لان الزنجبيل عندنا قوي، ويقدروا الناس اللي عندهم البشره او الجلد ديالهم حساس انه يحرقهم، لان ضروري خصك تخليها واحد الساعه على الجسم ديالك. كندهنوها هكا بالفازلين، وكنجيو لهنايا حدا الدرقيه هنايا، وكنحطوا هاد القطعه ديال الزنجبيل، وكنلويو عليها، كنديروا واحد الفوطه بحال هكا. وضروري انني نتمدد ونخليها واحد ساعه. هذه من العلاجات فعاله جدا ضد النزله، ضد الانسان اللي كتكون فيه النزله، وضد الناس اللي فيها السعال. وإلا كان عندك الحريق هنايا ديال البلعوم، الواحد ملي كيكون مستبرد، لاننا لاحظنا في هذه الايام الاخيره راه كاين واحد الفيروس داير، وبزاف ديال الناس كيعانوا من هاد النزله البرديه او من لاغريب. وهذا علاج فعال نقدروا نديروه للدراري ديالنا الصغار، يقدر يديروه واحد كبير، يعني راه ما فيهش شي ضرر، وفعال جدا.